كان الامسط، من كان الامسط، ما غير ما نفسروها تعرفوها الناس الكل. من كان الامسط، عندنا le champion du monde مصطفى معنا. ليه؟ جاء بعد يربح. لا، champion du monde مصطفى، champion du monde انت معناتها. اه اي، champion du monde. ما كان الامسط راهو العكس معناتها. اي، لا لا، نعرف، قصدي فما شكون ربح. معناتها انت اللي ربحت على خاطرك انت اللي خرجت العباد الكل، معناتها خاطرك انت اللي ضحكتهم. اما توا لهنا عندك un concurrent لهنا في ال canapé بتاعك اللي هو نور. خلينا نجربوكم الزوز face à face. نور ولا concurrent تاعي؟ في من كان الامسط. لا. Please don't call me، I'm such a red star. يلا اجا شوفوا نور مصطفى. يلا. مرة واحد متعارك مع مرته، كتب لها ورقة قالها قيمني 6 متاع الصباح. قام ل 11 يلقى ورقة مكتوب عليها قوم توا 6. شيء باهي والله باهي، انا عجبتني باهي. تعرفوه بابلو اسكوبار؟ هاي. بابلو اسكوبار، بابلو اسكوبار كيف يجي يقولوا للمرأة هيا نشطحوا، كيف يقول لها؟ Vamos a danzar. يقول لها هيا بنا ناركوس. والله فهمت ناركوس وبابلو اسكوبار، فهمت؟ هي تضحك مش اللي تروح. تضحك. ناركوس، فهمت؟ ناركوس. ناركوس والله تضحك. ناركوس. ناركوس، فهمت؟ ناركوس، فهمت. فهمت علاش concurrent. فهمت. من كان الامسط عملت اللازم. عملت اللازم، عملت اللازم. نرقص نرقص. فما واحد عنده البهتة، عاد نهار تنحات له البهتة، كي شافها تنحات له بهت. والله مش normal قدامي. تلم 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 هب ساقيك. سيدي عربي تعطيني الوقت نحيك المونجيلا. فما واحد ياخذ كعب بنان يحلها. يضرني نعرف هذا. عارفاش؟ يحط عليها الملح. ها؟ ملح. ويطيشها. علاش؟ باش تقرب. على خاطره ما يحبش بنان بالملح. شنو بنان بالملح؟ شنو بنان بالملح؟ والله تضحك. لا فسر لي شنو بنان بالملح؟ انت كبير ماكش باش تفهم. انا كبير. انا كبير. ما احنا صغار. انا كبير. عندنا الامور نتاعنا احنا صغار. قال لي انا كبير، قال لي انا كبير. احنا صغار. يا اخي قول على عارفيني دار السعدي كبير. احنا صغار. يلا يلا سلام. قال لك واحد صدق خبزه، يا اخي طلعت تكذب عليه. وهي ضحك. احمد خليل ما ضحكتكش، سامحني. ما ضحكتكش. ملك الكوميديا. ماستا هي نقطة. هذه alors là، هذه باش تمشي هذه. يلا. ساطا level جاد. ايوه قال لك prof بتاع chimie. prof تاع chimie. بتاع chimie، كيمياء. جاب وليد، شنو هو سماه؟ كاميليو. سامي اكسيد الكربون. هاي صباح الخير. هاي سامي اكسيد، ما فما ثاني اكسيد الكربون. وفما ربحت في اللعبة، ما نعرفش بالعربي. ربحت في اللعبة بتاع من كان الامسط. انا ما نعرفش بالعربي، اما باهي. والله يضحكوا. والله يضحك والله. باهي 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 باهي. OK. اسمع اسمع مصطفى كيس ياسر، اجا نجربوا اجا نجربوا. اسمع انا نحب نجرب له توتو توتو توتو. لا والله توتو يضحكني. توتو توتو فيه الامل، فيه الامل. توتو توتو فيه الامل. والله توتو يضحك. والله توتو. اسمع توتو وحده ما تنجمش. ايه برا برا. فهمتك. اقعد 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 بركدي. فما زوج ستيلوات. فما زوج ستيلوات، واحد عدين. فما زوج ستيلوات، واحد غزر الاخر قال له انت فاتر، قال له لا انا صايم. قال له انا صايم خاطر هو فاتر. فما اقلام لبديء. توتو هارب ما يترى. كاو تو انا ما هو عندي الحق في هذوما. عندك الحق في تحب. عندي الحق واحدة من مخي ساده. تنجم تعمل واحدة من مخك خير. préférence من مخك. اي OK. فما بقرة تحت في بير كيف طلعوها؟ مبلوله. والله عجبني والله صحيح انا تو نتبعت تبر والله عجبني تتبر. برا معاك انا معاك. اخرج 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 مصطفى والله عجبني. احمد خلي توتو تقعد تقعد تقعد. احمد برا والله عجبني توتو والله انا معاك صح. يلا انا بيني ضحكوا donc تسحبت. هو صاحبي حاسس احمد باش يفلقنا بالضحك. كاسح كاسح كيما فلقنا باش تطيح. نعطيك صفر ونتقابلوا. قالت له بالطبيعة اي، قال لها نتقابلوا العام الجاي في نفس القسم. عندك انت تو توتو يلا. OK توتو عندك. باهي والله باهي عندك توتو يلا. تاكسي طلع touriste معاه قال له وزني لأحسن بلاصة عندك. وين هزه؟ وين؟ عاود رجعوا المطار باص. مواصل انا ولا مش مواصل؟ والله مواصل ولا مريقل يلا. في بالك اسم نجلة اصله فرنساوي معناها نجلة، غدا تنقول لك على فريدة. فهمتني؟ معناتها فريدة. يلا توتو اعطيني واحد اخرى. واحدة قالت لراجلها حبي قد تحبني، قال لها هاني ماشي هاني باش نمشي والمسافة اللي باش نمشيها هي قد حبي ليك، يا اخي مشى ما رجعش. يا يموت عليها. عليه c'est trop gentil. باهي باهي sympathique هذا sympathique. يموت عليها مشى ما رجعش. يضحك عليه باهي. مسافة طويلة. احمد استاذ رياضيات عرست بواحد هامله ومنحرف. جابوا واحد سموه شبه منحرف. لك اسمع الوحيد اللي ضحك عليه هو ترجع لبلاصتك ترجع لبلاصتك. لا باهي الاخرانية صاحب ال champion كاسح صح انا ما نعرف. لا باهي لا كاسح حديدي. اسمعني نجربوا رانيا ولا مرام تو. رانيا ولا مرام؟ رانيا يلا اجي. Je sais pas raconter les blagues. عندي احساس باش تربحني اما normal مش عارف. مش برشا. normal. يلا. قال لك فما زوز قريدات مشاو للحمام كيف كملوا، قالت واحدة لصاحبتها نروحوا على ساقينا ولا ناخذوا كلب. ارجع. بعدك يا هبطت خمله خمله خمله. ما ضحكش انا ضحكت. انت ضحكت. لا لا ال réaction اللي عملتها انت اللي ضحك. صحيح حاولت هكا. حاجة مش بالخير. كلب. انا ديما je les suites. يلا. واحدة طيبت راجلها ملوخية وغدوه لوبيا والنهار الثالث بسباس. شفتها بسباس بسباس. اليوم الرابع بس ما كملت. ربحت من غير ما كملها النقطة. لا لا ايش وين ربحت؟ بسباس. النهار الرابع العدس. النهار الخامس قالت له واش تحب نطيب لك يا حبي؟ قال لها رجال شنو هي الراجل ما يسألش اجي اقرا معايا. يلا ماني مصدق. اما ربحتها والله ماهوش عادي والله ماهوش عادي. اسمعني والله ماهوش عادي والله ماهوش عادي. شنو هي قال لها الراجل لا ما تفضحنيش قولي لي في وذني تو نعاودها. لحظة قال لها الراجل لا ما يسالش اللي فيها بالسير ما يسالش الليلة. لا تو صح انا اللي ضايع فيكم ونلقاها تو فهمتها. شحب نطيب لك حبي؟ قال لها الراجل ليه ما يسالش الليلة تو نسرح وحدي. ليه ما يسالش الليلة تو نسرح وحدي. يسرح خاطر كله حشائش طيب له فيهم بسباس ومرقة خضرة ودرا شنو. والله صاحبي كاسح اقسم بالله. اي نكملوا ولا نتعاركوا ولا والله. اسمعني هكا ولا هكا ايش نقول لك؟ رانيا ضحكت رانيا ضحكت ترجع. اي façon هي قوتها في ال façon تاعي تحكر فيها ال façon كاو ال façon تاعي هكا. جربوا مرام يجي. ولا صاحبي راه مش غششت على يدي. Raconte très très mal les blagues. يلا تو مرة معنا. واحد تعارك مع مرته. هز معاه ميزاب. توتو. هز معاه ميزاب. عاود لي عاود. واحد تعارك مع مرته. برا فازي مرة. هز معاه ميزاب. علاش؟ الله ينور عليك يا ربي. حك. اخرج اخرج اخرج. قول لي محليك. اخرج اخرج اخرج. ما زلت ما كملتهاش انا النكتة نتاعي وانت تضحك. قول لي محليك تحبني ما نضحكش. باهي علاش؟ باهي علاش؟ نكملها لك. ترجع المياه باش ترجع المياه لمجاريها. bon مع السلامة. باهي والله ما تضحكش، اجي نجربوا. ما عنديش chance باش نقول لك. بيكا ومرام. Thank you. Les femmes d'abord. يلا. Par rapport à. Alors. فما. يلا بيكا عندك. واحد مرته تحكي في تليفون، هي علقت، هو قالها كي السبة حكيت نص ساعة وعلقت، مستنسة تحكي ب3 سوايع، قالت له لا هذه غلطة في ال numéro. OK. انت spectacle عندك ولا مش لازم؟ OK. واحد واقف فوق سطح palace، جاه واحد قال له يا محسن بوك وامك واخواتك ماتوا، يا اخي طايش روحه، يا اخي طايش روحه من الفوق. كي وصل للطاق الثامن تذكر اللي ما عندوش خوات، كي وصل للطاق الخامس تذكر اللي امه وابوه متوفين عندهم برشا الله يرحمهم، كي وصل للطاق الاول تذكر اللي هو ما اسموش محسن. هذا ضحكتني عجبتني. donc انت تضحك. ما عادش j'ai pas de blagues نحكي منين من مخي. اسمعني خلينا on termine sur celle-là على خاطر يظهر ما كنتش باش تعملوا ما خير.